بكر العيادي، رئيس غرفة الجمعية التجارة المفتوح بصفاقس. اليوم يا سيدي التجار سكروا السوق وخرجنا في مسيرة سلمية. السيد الوالي يحكي لي على المشاكل اللي قاعدة عم تصير، السيد رئيس النيابة الخصوصية نتاع رئيس السوق. هذا السيد هذا احنا عندنا وكيل مقام نتاعنا الشيخ احمد القفال باشر امورنا ماشية لاباس علينا، ما رانا كان السيد رئيس الخصوصية يسمي بصفة تعنتيه امين الصفة اللي استقبلوا الحرفيين يسموه وكيل مقابل. احنا ماناش قابلين. فانا الامين الحرفي هذاك الحرفيين وكيل المقابل هذاك التجار. احنا نعطيه راينا كغرفه كتجار كتاع التجارة. قال لا انا في البلدية ليلي وانا رئيس البلدية نعمل نلعب. تعمل في دارك مش في السوق تاعنا. الناس الراجحة في التجار اللي ما سكروا وقالوا نمشيو نعملوا مسيره سلمية ومشينا للسيد الوالي نحكي له الموضوع نتاعنا شنو. وين وصلت؟ احنا في الولاية السوق قاعد مسكر كله. وحنا قاعدين في الولاية السيد الوالي خلانا اربعة من الناس. انا عبد الله وسي نادي باجر الغرفة الوطنية نتاع صاين وسوق، عضو في الغرفة الجهوية، وفي مقابل القديم شحال من القصات انا استنيت في السيد الوالي قالوا مش قبلنا احنا صار تو تحلوا فيه.